ليه في انواع معينه من الفواكه المسموح بيها لمريض السكر وانواع تانية مش مسموح بيها، على الرغم ان الفاكهه مصدر طبيعي ومعروف لكتير من الفيتامينات والمعادن اللي بننصح بيها دايما مريض السكر؟ وايه هي افضل انواع الفواكه المسموح بيها لمريض السكر والكميه المسموح بيها من كل نوع فيهم؟ كل الاسئله دي هنعرف اجابتها في حلقه جديده من برنامج وقايه. اهلا بيكم مره تانية. الفواكه بتحتوي على سكر الفركتوز وبتحتوي كمان على الالياف اللي بتقلل من امتصاص سكر الفركتوز في الدم، وبنقدر نحدد الانواع المسموح بيها والممنوعه على مريض السكر بناء على المؤشر السكري للفواكه، والمقصود بيه هو مدى تاثير الفاكهه على ارتفاع مستويات السكر في الدم. كل ما كان المؤشر السكري للفاكهه منخفض بتكون الفاكهه دي مسموحه لمريض السكر، ولكن بشرط تناول الفاكهه بصورتها الطبيعيه، لان تناول الفاكهه المجففه او عصاير الفاكهه بيفقدها الالياف وده بيسرع من امتصاص السكر في الدم وبيخلي المؤشر السكري للفاكهه في الحاله دي اضعاف المؤشر السكري للفاكهه الطبيعيه. ومن افضل الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض وبتحتوي على كميه كبيره جدا من الفيتامينات والمعادن هي الفراوله. تحتوي الفراولة على كمية كبيرة من الفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة اللي لها دور كبير جدا في تقليل الالتهابات اللي بيسببها ارتفاع مستويات السكر في الدم. تحتوي على كمية عالية من فيتامين سي اللي له دور كبير جدا في تقوية الجهاز المناعي، وكمان بتحتوي على البوتاسيوم اللي بيقلل من مضاعفات مرض السكر على القلب وبيقلل كمان من ضغط الدم، وده بيحافظ على مريض السكر من ارتفاع ضغط الدم والإصابة بجلطات القلب. وبتحتوي كمان على كمية عالية من الألياف وبتدي إحساس دايما بالشبع وتقلل من إحساس الجوع، وده بيساعد في تنظيم مستويات السكر في الدم عند مريض السكر. والكمية المسموح بها من الفراولة يوميا لمريض السكر هي 6 ثمرات من الفراولة أو ما يعادل كوب يوميا. النوع الثاني من الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض ومفيدة جدا لمريض السكر هو الرمان. يعتبر الرمان من أكتر الفواكه المثبت علميا إنه له دور كبير جدا في الوقاية من السرطان، وخاصة سرطان الثدي عند السيدات وسرطان البروستاتا عند الرجال، وله دور كبير كمان في تقليل الالتهابات اللي بيسببها ارتفاع مستويات السكر في الدم، ومثبت علميا إنه له دور فعال في تقليل التهابات المفاصل، غير احتوائه على كمية عالية من الحديد اللي بيقلل من فرص الإصابة بالأنيميا، ونسبة عالية كمان من فيتامين سي اللي له دور كبير في تقوية الجهاز المناعي لمريض السكر. والكمية المسموح بها لمريض السكر من الرمان هي ثمرة واحدة يوميا. النوع الثالث من الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض وتعتبر إضافة مهمة جدا لمريض السكر في النظام الغذائي اليومي هو الأفوكادو. بيحتوي الأفوكادو على كمية عالية من الأوميجا 3 اللي بتساعد في تقليل مستويات الكوليسترول الضار في الدم، وبيحتوي كمان على البوتاسيوم اللي بيساعد في تقليل ضغط الدم. ويعتبر الافوكادو مصدر مهم جدا للاوميجا 3 لمريض السكر وبيحميه من الاصابه بالجلطات القلبيه والسكتات الدماغيه. والكميه المسموح بها من الافوكادو يوميا لمريض السكر هي ثمرتين على مدار اليوم. اما النوع الرابع من الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض وتعتبر مهمه جدا لمريض السكر هو التوت. بيحتوي التوت على نسبه عاليه من فيتامين سي اللي بيقوي الجهاز المناعي لمريض السكر، وبيحتوي على كميه عاليه كمان من الالياف ومضادات الاكسده، بالاضافه كمان انه بيحتوي على فيتامين ا والمغنيسيوم والبوتاسيوم وبيساعد في تحسين مستويات السكر في الدم. والكميه المسموح بها لمريض السكر من التوت هي نص كوب يوميا. النوع الخامس من الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض ومفيده جدا لمريض السكر هو الجريب فروت. 91% من محتوى ثمره الجريب فروت هو عباره عن ميه، وبيحتوي كمان على فيتامين سي بنسبه عاليه جدا وبيساعد في تقليل الشهيه وتقليل الوزن لمريض السكر، وده بيساعد في تحسين حساسيه خلايا الجسم للانسولين. الكميه المسموح بها لمريض السكر من الجريب فروت يوميا هي نص ثمره على مدار اليوم. النوع السادس من الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض هو الكيوي. بيحتوي الكيوي على نسبة عالية من البوتاسيوم والمغنيسيوم، وده يعتبر مصدر مهم جدا لوقاية مريض السكر من ارتفاع ضغط الدم. بيحتوي كمان على نسبة عالية من فيتامين سي اللي بيقوي المناعة. بيحتوي كمان على كمية كبيرة من مضادات الأكسدة، وبيتميز انه متوفر تقريبا على مدار السنة. الكمية المسموح بها من الكيوي لمريض السكر هي ثمرتين يوميا. اما النوع السابع فهو التفاح. بيحتوي التفاح على نسب عالية من فيتامين سي اللي بيساعد في تقوية الجهاز المناعي لمريض السكر، وبيحتوي كمان على نسب عالية من الألياف اللي بتساعد في تنظيم مستويات السكر في الدم، غير احتوائه على مادة البكتين اللي بتساعد في تقليص الجسم من السموم. الكمية المسموح بها من التفاح على مدار اليوم لمريض السكر هي ثمرة واحدة من التفاح يوميا. أما النوع الثامن من الفواكه اللي لها مؤشر سكري منخفض فهي الفواكه الحمضية زي الليمون والبرتقال واليوسفي. تعتبر الفواكه الحمضية من أشهر المصادر المعروفة لفيتامين سي. تحتوي على نسب عالية من الفيتامينات الضرورية لتقوية الجهاز المناعي وخاصة في خلال فصل الشتاء، وبتقلل من فرص الإصابة بنزلات البرد لمريض السكر. نقدر نستخدم الليمون بشكل يومي على طبق السلطة، والكمية المسموح بها من اليوسفي هي ثمرتين يوميا، والكمية المسموح بها من البرتقال هي ثمرة واحدة يوميا. الاعتماد على الفواكه الطبيعية كمصدر رئيسي للفيتامينات أفضل بكتير من استخدام الأدوية اللي ممكن يكون لها تأثير على الكلى. تابعني في الفيديو الجاي علشان نتعرف مع بعض على أسوأ الفواكه الممنوعة على مريض السكر. شكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.